نحن أعزائي المشاهدين نوفي بالوعد ونسلم الجائزة للعريسين الفائزين ومعاهم تذكرتين للغردقة. العريسين الفائزين ميرفت عطله وعلاء جد الله. علاء ابراهيم السيد جد الله. ستوب، تستهبل وانا اطلع لك رخصة؟ ما تقرفوناش، افرحوا يا جماعة، فرحة على وشكم، جاتكم القرف مليتوا البلد. يلا يا ابني تاني. معلش يا ابني استحملهم عشان خاطر. معلش يا حاج عشان خاطرك انت بس، ركزوا بقى. يلا يا ابني تاني. وبعد اعزائي المشاهدين مع العرايس الفائزين ميرفت وعلاء. اولا انا بشكر ربنا سبحانه وتعالى، ثانيا بشكر كل اللي ساعدوني لغايه ما اوضه النوم جت وسطني واقول لهم استغفر الله استغفر الله يا علاء، ده واجبنا استغفر الله. لا ما تحرجنيش اكتر من كده يا علاء، ما تبص كوعي ارجوك ولا كتفي يا علاء ولا ودني، كتير يا علاء كتير، ده واجبنا. العروسه تقول ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا بشكر ساعي البريد اللي وصل الجواب بتاعنا للبرنامج. ستوب يا ساعي البريد مين يا ماما؟ خلي ساعي البريد يجوزكم بقى. شيلي هذه الاوضه. تشيلي الاوضه ايه؟ انا بقول الحمام ده اخرجوا. بقول لك ساعي البريد يا عم انت. معلش يا ابني استحملوا، ما تسمعوا الكلام بقى وتخلصونا. والله يا حاجه انا زهقت منك انت شخصيا. يلا يا ابني تاني، ولا تدعي لي قدام الكاميرا. حاضر يا اخويا هيدعوا لك، هتدعوا له بقى يا ولاد الكلب، عايزين نجوزكم ونخلص. ده انا عايز اخلص منك. دي واقفه حالي، واقفه حالك 7 سنين. انا اللي واقفه حالي، هو اللي واقف حالي. ما سكت امك يا علاء. يلا من الاول. ولنا اعزائي المشاهدين مع العرايس الفائزين ميرفت وعلاء. في الواقع انت هترجع. ستوب، ما تقرفوناش بقى يا اخوانا، عيب كده، عيب، الجو حر خلقه. ايه ده، انا جايب لكم اوضه نوم هم سندوتشين؟ اي فرحه زغروطه، ده احنا عاملين فيكم جميله. ترى ايه يا واد انت هتجننا ولا ايه؟ لا ده انا مذيع، ده انا قتال قتله، ده انا مرمطي. لا اهدي يا ام، عايزين نتجوزوا ونخلص. ما تخافش يا واد، مش هينزلوا بيها ولا هينزلوا على ظهرهم. خلاص هنديها لك، ده انت حقنه. هنديكوا الاوضه. تعالي بقى كده. وبعد يا الساده المشاهدين شهاده الزغاريط والفرحه التي يتسبب فيها دائما باور فاميلي. ستوب يا ابني، تعالي بقى عشان انا سكتلك. ايوه وانت هبله انت وعيالك وقالتي قلبك عليا. ها؟ ايوه بتضرب امك. اللهم زد من اللايكات، اللهم اجعل لايكات الفيديو تزداد ازديادا وتنتشر انتشار، اللهم انشر الشير.